اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك وأهل بيتك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين وعلى آلك وأصحابك وأهل بيتك يا شفيع المذنبين يا سيد الثقلين يا نبي الحرمين يا جد الحسن والحسين يا جد غوث الثقلين يا شفيعنا يا رحيمنا يا كريمنا يا رؤوفنا يا طبيبنا يا حبيبنا يا قرة عيون الطالبين يا راحة قلوب العاشقين سلام عليك سلام عليك والصلوات عليك وبارك وسلم. اللهم يا جاعل الليل لباسا والنهار معاشا والأرض مهادا والجبال أوتادا يا الله يا قادر يا الله يا قاهر يا الله يا حنان
يا الله يا منان يا الله يا سميع يا الله يا قريب يا الله يا مجيب يا الله يا باعث يا الله يا وارث يا الله يا حق يا الله يا وكيل يا الله يا كفيل يا الله يا رب يا الله يا مغيث يا الله يا حبيب يا الله يا جليل يا الله يا جميل يا الله يا نور يا الله يا ذا العظمة